سلام la famille، ان شاء الله راكم كامل بخير وبصحة جيدة. جيناكم بجولة اللي درناها لكم عند ميكي ماوس يونس كيتس اللي راهو vraiment داير حالة، parce que ما عندوش بزاف، يعني récemment برك اللي حل، عنده واحد à peu près 15 jours هكاك. والحاجة المليحة عند ميكي ماوس يونس كيتس انه جاب des modèles vraiment، des modèles انا ما شفتهم sincèrement، درنا بزاف les boutiques، mais les modèles اللي جابهم كامل جدد. الحاجة المليحه عندهم انهم عندهم كامل l'âge، يعني من nouveau-né حتى ل 6 ans، pour fillettes et pour garçons. على بالي surtout les tailles بالنسبة للذكور والبنات من 14 ل 16 شوية ناقصين، mais هو vraiment عنده variété كبيرة. انا حندير لكم la vidéo على deux parties، la partie الاولى pour fillettes و la partie 2 pour garçons، هكا باش تشوفوا كامل les modèles. اي تعليق ولا خلوه لنا في صندوق الوصف، les contacts تاعهم كامل خليناهم لكم. بالنسبة l'adresse هو جاي كيما شغل رايحين la gare تاع الغاية، c'est قبل la poste، راهو جاي باين. سقسو تماك قبل la poste يورولكم المكان ديالو. هذا بال pantalon deux pièces، كاين هكا، voilà، كاين هذا تاني، هذا فيه les couleurs، كاين في ال vert وعندنا في ال bleu. عندنا هذا الموديل في noir وفي هكا في ال vert double face. هنايا شوفوا خياتي، كاين هذا الموديل كان بزاف شباب، هذايا فيه le pull demi-manches وفيه deux couleurs، كاين هكا في الباج وكاين في ال gris في ال vert. عندنا هكذا هذا فيه 3 pièces، فيه le pantalon مع ال gilet و la chemise و le pull. كاين هكذا هذا الموديل، يعني vraiment عنده des modèles ما شاء الله ما تلقاوهمش، يعني des modèles ماشي des modèles جدد. voilà، كاين هذا فيه البونطالون وفيه la veste تجي هكا في ال bleu و le pull، وكاين هكايا عندنا هكذا هذه في ال vert. شوفوا شحال شابه بزاف هايلة، فيها هكايا في الباج، فيها عندنا البونطالون هكايا في ال vert. voilà، كاين هكذا شوفوا شحال شابين، هذا فيه ال pull وفيه le gilet وعندنا ال pantalon noir، فيها plusieurs couleurs. هذه كيف كيف عندنا في ال noir وكاين في الباج وكاين في ال vert، فيها حتى هاد كاين. voilà، هادية تجيب la chemise la veste وفيها la chemise في ال beige وال pull، bien sûr le pantalon هكا يجيب les poches. voilà، هدايا فيه غير هاد la couleur. عندنا هذا كان بزاف شباب، شوفوا كيفاش جاي، هذا يجي complet كيف كيف le même tissu، même pantalon يجي ب la même tissu تاع la veste. فيه هاد la couleur وكاين هكذايا في ال vert. عندنا هدايا، عندنا هاد الموديل فيه ال pantalon noir، la veste هكا في البيج. عندنا كاين هاد الموديل تاع بزاف شباب، فيه la chemise، le gilet plus le pantalon. كاين شوفوا هذا فيه deux pièces، هذه c'est la veste، فيها la veste وال pull. voilà، شوفوا شحال شابين، كاين هكذا تان في ال noir. هذه في الباج عطيتها. هنايا كيما رانا نشوفو عندنا هذه la veste، فيها هكذا، كاين هكذا هذه في الباغ، كاين هكذا تاني بزاف شابه، هذه فيها deux pièces، فيها le pull plus la veste. voilà، كاين هاد le modèle تاعي، شوفوا شحال شابين خياتي ما شاء الله، عنده des modèles يعني variété كبيرة. Voilà، كاين هاد الموديل تان بزاف شابين، يعني ولا غير صراحة عنده les modèles جدد، انا ما شفتهمش يعني ما شفتهمش في les autres magasins. Voilà، هادو هما كامل c'est pour garçons. هكا نعطيكم لمحه ومن بعد نعطيكم détails. عندنا هاد ال modèle، le premier modèle، شوفوا كيفاش جاي، فيه 3 pièces، فيه le pull وال gilet هكا من الفوق جاي خفيف مع le pantalon. Voilà، عندنا هاد الموديل تاني presque le même style، برك la couleur تتبدل. هذا un jean. Voilà، عندنا هاد الموديل تاني، شوفوا شحال شباب، فيه la chemise، le pull و le pantalon في الباج. عندنا هكذا، هذه فيها بزاف les couleurs. شوفوا كاين هكذا في ال vert، pantalon beige، كاين اللي فيها تجي beige pantalon تاعها جين. عندنا هاد الموديل تاع بزاف شباب، فيها la veste وال pantalon le même tissu، فيها في الباج وعندنا في ال vert. شوفوا في الباج شحال شابه، عندك 38. عندنا هادي تاع بزاف شابه، هاد l'ensemble هايل، فيه la veste وعندنا ال pantalon و le pull. Voilà، voilà، كاين هكا في الفيغ. عندنا هاد الموديل تاع بزاف شباب، la veste تجي شوية طويلة. عندنا هكذا، كاين هكذا كيما هذا ديال 540، فيه gilet، pull وال pantalon في الباج. كاين هاد الموديل هذا كان بزاف شباب، دي la veste. وعندنا هكذا في الباج، كاين لون في ال noir، noir sans capuche، وكاين اللي فيه capuche، toujours le jean noir. عندنا هاد la couleur تاع هاد الموديل، شوفوا شحال فيه من couleur، كاين بلا capuche، كاين sans capuche. عندنا تاني هاد الموديل، شوفوا خياتي شحال شباب. هذا البنطلون جاي كي même tissu تاع la veste. في هاد la couleur في ال bleu، في ال beige. Voilà، عندنا تان هادو هما تان بزاف شابين، فيهم jean على veste. كاين هكذا la veste de cuir فيها pull وعندنا الجين، كاين deux couleurs فيها، عندنا هكذايا في ال noir وعندنا في ال marron grenat. هنايا عندنا هادي la veste، شوفوا كيفاش جايين هادوما، جايين هكايا شغل carré ولا فيها الجين. كاين plusieurs couleurs تاع فيهم، كاين في الباج، في ال bleu nuit وفي الغوج. في الغوج كاين هاد les ensembles هكايا. هادية فيها toujours 3 pièces، les ensembles pour garçons كاع يتيك راهم 3 pièces. هنا عندنا فيها la veste، ال pull وال pantalon noir. Voilà، toujours في هاد الموديل عندنا هاد la couleur تاع هادي noir، le pantalon le même tissu تاع la veste، فيه في noir وكاين هكا في البيج، فيه هاد les petites pochettes لهنايا. عندنا هذا هكذا، هذا في ال cuir فيه la capuche وعندنا البنطالون. هادوما من l'âge لواش لخويا؟ من لواش l'âge؟ من حتى 10. هادوما فيهم من عامين حتى ل 10 سنين. وين؟ وين لحقتي؟ ما جيتيش، فقت باللي درتي دوره. هادو ما حتى 14. Donc كامل les modèles من 2 حتى ل 10، كاين هكا كيما هاد les modèles حتى ل 14. خياتي كيما نشوفو عندنا هادوما من 2، من 3 mois nouveau-né، يعني حتى هاد ال côté فيه هذا ال chariot فيه من 3 mois حتى ل 24 mois، يعني 2. Voilà، عندنا هذا الموديل. نبدا لكم ب le premier modèle. شوفوا شحال شباب، يعني vraiment بزاف هايل. هذايا فيه la veste وفيه la chemise plus pantalon. فيه هذا الموديل هكذا. كاين عندنا هاد la couleur، la veste تبدل. كاين فيها في ال noir تاني، كاين هكذا في الباج، كاين هذايا في cuir، la veste تاعو cuir، فيها البونطالون. اما هاد الموديل تاني ب la capuche، يجي كامل noir و la capuche تاعو beige، le pantalon beige. هنا عندنا في الداخل noir. كاين le même modèle اللي شفناه في ال gris، سمحولي، برك فيه la veste هكا في ال bleu nuit. هذا الموديل تاعي عندنا هكذا. كاين هذا. عندنا هذا الموديل يدير 400 دينار. فيه la veste، كاين noir في الباج. Voilà، نحب ندير لكم هكا باش تشوفوا à peu près كامل الموديل، ومن بعد ندير لكم ب les détails. عندنا هذا هو ال premier modèle. شوفوا كيفاش جاي، la veste تاعو بزاف هايلة وخفيفة. كاين هكذا هذا في ال cuir. كاين هذا الموديل بالذات فيه deux couleurs، كاين في noir وكاين عندنا في ال beige. Pantalon noir. عندنا هاد الموديل تاني بزاف شباب، فيه la veste ب la capuche، جاي هكا في ال beige بال blanc، ال pantalon toujours noir. عندنا هكايا noir، كاين هكذا marron. عندنا هادو اللي يجو les vestes تاعهم c'est des gilets، هذا في ال vert، la chemise blanc، pantalon noir ولا هكايا. عندنا هاد الموديل la chemise تجي blanc، يجيك شغل un jean bleu un délavé. وهنايا عندنا هادوما هكا في ال marron تاع ال cuir، هادوما sans capuche. Voilà.